السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم النهاردة هيما ودودو. موضوعنا النهاردة وصفات معلومات عن تلوث طيور البطش. ما تخليهاش تتلوث ولا يحصل لها حاجة. قبل ما نبدأ لا تنسوا تدوسوا لايك وشير وسبسكرايب. يلا نبدأ الفيديو. أول حاجة هما لو مش عايزين يتلوثوا يعني تمسك المية يعني اوعى تلوث المية، متخليهاش تتوسخ كده هيشربوا منها ويموتوا. دي معلومة ما بكدبش عليكم يعني. تاني حاجة لازم تنضفوا لهم القفص زي كده مثلا، تنضفوا لهم القفص كده. بص انا هنضفه لهم، نضفوا لهم القفص كل يوم. لو عايزين يولدوا زغاليل كتير ويكبسوا زغاليل كتير، نضفوا لهم العشه كل يوم بتاعتهم، القفص وكل الاكل يعني. وكمان بيتجوزوا ازاي؟ بيخطوا منقار بعض على منقار بعض. وهتقالي طبعا بيولدوا كام بيضة؟ 4 8. وبيقفزوا امتى؟ 16 يوم 8 ايام حوالي يعني الحقيقة. وانا بسأل سؤال، مين الذكر من دي ومين الانثى؟ قولوا يعني في التعليقات دي ذكر ولا دي انثى، في التعليقات ارجوكم. تعليقات. سلام.